Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la suite de la séquence 3. Lire et produire une affiche langue et communication, situer un élément dans l'espace par le biais des localisateurs. Page 43. Je retiens ce que je dois apprendre يعني شنو هما الحويجات اللي خصني نقبط ونستفد منهم. عندنا هنايا pour situer un objet, un lieu, un personnage dans l'espace, j'utilise l'expression suivante. يعني من أجل تحديد pour situer un objet من أجل تحديد شيء أو مكان أو شخص في الفضاء يعني dans l'espace j'utilise les expressions suivantes. أستعمل العبارات التالية. شنو هاد العبارات؟ à gauche de à gauche de بمعنى على يسار شيء على يسار شيئا ما. à droite de على يمين على يمين. au bout milieu de يعني على يمين هادي على يمين au bout ou bien au milieu de فتنقولوا هي وسط في وسط هذيك البلاصة في وسط هذاك المكان. à l'est de من جهة الشرق à l'ouest الغرب au fond de داخل أو في عمق الشيء داخل داخل يعني داخل لو تيغوار داخل المنزل داخل شي حاجة المهم داخل au fond de هي داخلة devant بمعنى أمام derrière وراء le long de بمعنى على طول le long de على طول près de قرب à quelques pas بمعنى على بضع خطوات يعني شي حاجة اللي هي قريبة ولكن يحتاج ليها بعض الخطوات à quelques pas على بضع خطوات à côté de بجانب non loin de ليس ببعيد من ليس ببعيد من يعني شي حاجة اللي هي نقولوا راه ما بعيداش من هاد الحاجة راها ما بعيداش من هاد الحاجة non loin de فهادو هما لي لوكاليزاتور هادو هما لي لوكاليزاتور لي موين اللي تنستعملوه باش تنحدو التموقع ديالنا يعني فين يتواجد واحد الشخص او بيان واحد لو ليو او بيان واحد الشيء يعني اما تنكونوا تنتكلموا على واحد الشيء ولا على واحد المكان او بيان تنتكلموا على واحد لو بيرسوناج على واحد الشخص. فهادو ثلاثه الحويجات اللي هما تنستعملوا فيهم هاد لي لوكاليزاتور باش تنحدوا المكان ديالهم. فعندنا في هذا التابلو هذا لي لوكاليزاتور يعني الوسائل اللي مويان باش نحدوا كيف ما قلت لكم واحد المكان ديال واحد الشيء او ديال واحد الشخص ولا كذلك ديال واحد المكان ولا واحد البيرسوناج ولا واحد الشيء. فعندنا بور جوسكا ا فير سونس يعني ديالها شنو هو المعنى ديالهم وفاش نستعملوهم. هاد les quatre moyens عندنا pour jusqu'à à vers تنستعملوهم في لا ديستيناسيون. شنو بمعنى لا ديستيناسيون؟ هنا جاتنا يعني تتحدد لنا الوجهة أو الاتجاه الوجهة أو الاتجاه. عندنا هاد دون en à chez sous à gauche à droite تتحدد لنا لو ليو تحديد المكان. تنستعملو هاد لي مويان هادو بسبعة بهم فتنحدو بهم باردون بثمانية بهم تنحدو بهم المكان. devant derrière en face après. فهنا غون يعني شي حاجة اللي تنكون تنحدو فيها الترتيب يعني جا وراء ولا خلف أمام. فهادو devant derrière en face après تنحدو بهم الترتيب. par يعني شي حاجه اللي تنقولوا فحال تنسافر من هذه المدينه امر باغ يعني تنمر على مراكش. هذيك باغ هي على باساج يعني شي حاجه اللي فيها المرور تتمر على واحد المنطقه تنسافر من منطقه مرورا ب أسافر إلى أكادير مرورا بمراكش. مرورا هي الباساج اللي تدوز عليه هو الممرات باساج تنستعملو فيها با. هادو دي مويان اللي كيف ما قلت لكم تنستعملوهم لتحديد شيء أو مكان أو شخص
تنستعملوا هاد لي لوكاليزاتور وهما تنقسموا بدورهم لأربعة على حسب المعنى. يعني كاينين لي لوكاليزاتور اللي تيحدوا لينا الوجهه او الاتجاه، كذلك لي لوكاليزاتور اللي تنستعملوهم فقط هما اللي تنستعملوهم في المكان، وكذلك عندنا على حسب الترتيب، يعني في واحد الترتيب ديال الوليدات اللي تيكونوا واقفين ودايرين واحد النظام على حسب يدخلوا الاقسام، تنقولوا هذا راه خلف هذا في اللور، هذا في الامام، هذا المهم على حسب الترتيب. هنا باغ يعني كاين واحد الباساج ولا واحد الممر اللي تندوزو منه تنعبروا من مدينه الى مدينه ولا هكا، فتنستعملوا هاد باغ، هاد اللوكاليزاتور ديال باغ. كان هذا هو الشرح ديال جو روتيان سو كو جو دوا ابروندر، اللي خصني انني نقبض ونفهم. Je m'exerce à partir de ce plan. هذا هو le plan ديالنا. À partir de ce plan, je dis si ces phrases sont vraies ou fausses. يعني من خلال هذا التصميم هذا اللي هو هذا الامام ديالكم، اقول ان هاد الجمل واش هي هاد لي فراس اللي اسفل، هاد لي فراس هادو واش فغي او بيان فوس، يعني واش هما واش صحيح ولا خطا بالنسبه لهاد الجمل هادو. فعندنا لا بروميير فراس شنو تتقول؟ عندنا لا بروميير فراس تتقول لا بوست اي اون فاس دو مارشي. La poste est en face du marché. هل صحيح أم خطأ؟ غادي نرجعوا للتصميم باش نتأكدوا واش صحيح ولا خطأ. فبالنسبة للتصميم عندنا هذه هي لا بوست وهذا هو لو مارشي. لا بوست est en face du marché. جوست يعني عندنا صحيحة راها البوسطة أمام مقابلة ديريكتومون مع المارشي، فصحيح غنديرو فغي. غادي نشوفوا لا دوزيام فراز فدرنا فغي بالنسبه لا بروميير فراز. بالنسبه لا دوزيام فراز لو سوبرمارشي اي ان فاس دو لوبيتال. لو سوبرمارشي اي ان فاس دو لوبيتال. كذلك غادي نرجعوا للتصميم. فبالنسبه للسوبرمارشي هو هذا، وبالنسبه للوبيتال فتيتواجد هنايا في هذا المكان هذا اوبيتال. يعني من يطلبوا منا ان لو سوبرمارشي اي اون فاس حتى هو مقابل مع لوبيتال، فخطا يعني فوس خطا لانه بعيد بزاف، فكاينين بزاف ديال لي ريو اللي بيناتهم، دونك غنقولوا فوس. La troisième phrase, le théâtre est à côté de la poste. Le théâtre est à côté de la poste. فبالنسبة لو تياتر هو هذا تيتواجد في هذا المكان، وبالنسبة لا بوست فهي في هذا المكان، دونك راها بعيدة عليه ماشي اون فاس. اللي اون فاس دو لا تياتر اللي كاين عندنا هنايا لا بونك اي اون فاس دو تياتر، ما بالنسبة لا بوست فراها تري لوان دو لا بوست، يعني تري لوان على لا بوست. فعندنا لا dernière phrase la Marie est dans la rue de France. La Marie est dans la rue de France. فغادي نمشيو للتصميم كذلك باش نحددوا الموقع ديال لا ماري ونشوفوا لا رue دو فرانس فين تتواجد. فلا ماري تتواجد هنايا rue de France، دونك كاينه لا ماري في لا rue de France، اذا صحيح جوست، يعني غادي نديرو فغي. دونك توصلنا ان عندنا دو فراز فغي و دو فراز اللي هما خطا، فغادي نشوفوا لا بروميير فراز هي فغي، دوزيام فو. Théâtre est à côté de la poste, faux. La Marie est dans la rue de France, vrai. Et enfin, mes chers élèves, avant de quitter ma vidéo, n'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. لا تنسوا الاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك وزر الجرس ليصلكم مني كل جديد. بالتوفيق للجميع، في أمان الله وحفظه.